أنا هنا علشان أقولك لو شايف حلمك بعيد بس أنت مؤمن بيه كمل، ولو محدش غيرك مؤمن بحلمك ده صدق فيه أكتر. تخيل معايا كده واحد بيخاف من الكلاب، إيه أقصى حاجة ممكن يوصل لها؟ يبطل يخاف منهم؟ يحبهم؟ يبقى عنده كلب حتى؟ طيب إيه رأيك إن كان في واحد بيخاف من الكلاب ومش بس بطل يخاف ولا بس بقى يحبهم ولا بس بقى عنده كلب، ده بقى مدرب ومعروف عالميا، وواحدة من أهم الناس اللي غيرت شكل تدريب الكلاب في العالم كله استضافته في البودكاست بتاعها، بودكاست فيكتوريا ستيلويل. The real skill is using your mind and try to communicate with that creature and make them do what you really want happily. كأول عربي في التاريخ يظهر معاها. وفي وسط كل ده أنا ما ينفعش أنسى مولي ما أنقذتش بس علاقتي بالكلاب، مولي أنقذتني أنا شخصيا. هي اللي علمتني يعني إيه كائن ضعيف يستحق الرحمة مش العنف، الأمان مش الخوف، الفهم مش الجهل. وأنا مؤمن إن ربنا ما وصلنيش للمكان ده هنا دلوقتي غير علشان أكيد في هدف من ده كله، ومؤمن إن الهدف ده هو علشان كل كلب يستحق الرحمة مش الألم، كل كلب يستحق يتفهم مش ينضرب، علشان كل مربي يستحق يعيش حياة مع كلبه فيها تفاهم وحب وهدوء. والنهاردة أنا مش فخور بس كأول عربي يظهر في بودكاست عالمي زي ده، ولا علشان التحول من شخص كان بيخاف من الكلاب لشخص بيحارب علشانه. أنا فخور علشان الرسالة اللي أنا بحارب علشانها اتسمعت، ودي مش النهاية أبدا، يا دوب إحنا لسه بنسخن، وبإذن الله اللي جاي كله أكبر وأصدق وأجمل للكلاب ولينا إحنا كمان.